سلام سلام، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين دايرين مع الصحه؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا ربي، ويلقاكم هاد la vidéo في احسن الحال. كي دايرين مع شي صهد؟ عندكم شي صهد البنات؟ الموت الحراره، بان كاين الصهد. غادي نشارك معكم ان شاء الله هاد la glace، راه كيجي زوين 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 بزاف ومكونات اقتصاديه. جربوه مع هاد الصهد هذا، راه كيجي رائع. هنا خديت هنا واحد جوج كيسان ديال الحليب، وغادي ناخذ هاد العلبة ديال شونتي، غادي نديروها، خدي غادي نديرو ديك العلبة ديال شونتي وغادي نطلعوها مزيان حتى تطلع. وموراها البنات غنديرو هاد البسكوي هذا راه زوين البنات، كيجي فيه glace، كيجي المهم هانتوما غتشوفوا، غادي نجربوه تشوفوا كيجي زوين بهذا. البنات خديتو هذا، الا بغيتو خذوا، راه كاين فين كاين هذا ديال الشكلاط وكاين هذا ديال عادي. هانتوما البنات انا دابا غندير هذا، ومرة اخرى ان شاء الله نديرو هذا. صافي دابا غادي نطربوا هاد الكريمة هادي تشونتي حتى تطلع مزيان مع جوج كيسان الحليب. خصهم البنات يكونوا باردين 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 باردين. صافي خواتاتي، دابا البنات غادي نزيد واحد الياغورت كراميل وغادي نزيد نطربها مزيان حتى تطلع ليا، وغادي نديرها هكا في ال congélateur حتى يبرد مزيان، ونرجع معكم نشوفوا كيفاش غنقادو هاد ال glace. صافي ودابا غادي نطربها مزيان. صافي صافي وغنطربوها البنات. هانتوما شوفوا كي طلعات، هانتوما صافي دابا راه وجدات. غنديرها في ال congélateur نخليها تتبرد، وموراها غادي نقادها معكم. هنا البنات خدينا هاد البسكوي هذا كنفزكوه في الحليب، ودرنا هنا طبقات. انا درت هاد ال moule هذا، ديروا نتوما ال moule على حسب ال moule اللي عندكم. انا درت هاد ال moule هذا هكايا، وغادي ندير طبقه الكريمة، طبقه البسكوي. دابا البنات درت الطبقة الاولى، دابا غندير هاد، بغاو البنات بغاو هاد الشيء هذا يديروه هكا تقادو بنتي حتى هي. صافي وغادي نديرو عاوتاني طبقه ديال البسكوي. صافي يدك ندير طبقه ثانية. واحد جوج كانوا فاسدين كنت حطيتهم. وهنا البنات صافي بعد ما درنا ديك الطبقات الاولى الثانية الثالثة الرابعة، صافي ودرنا هكا من الفوق الكريمة، وغادي نديروه في ال congélateur. وهذاك اللي بقى ليا درتو هنا، خلطو مع البسكوي مع حبيبات ودرتو هكا، غنسدو حتى هوايا. صافي وغنديروهم في ال congélateur ان شاء الله حتى الغدا ان شاء الله ونتبردوا به. صافي يلا البنات ما تمشيو فين تتكملوا معايا الفيديو. البنات ها هو la glace بعد ما برد، انا غادي نقدمو هنايا في هذا الطبسيل هذا. هذيك الطاسه البنات عييت في بنات، قلت لهم خليني غير تنصور نوري البنات، والو قالت لك هما فيهم الصح بغاو ياخذوها. ايوا المهم انا غنشارك معكم غير هذه، غادي نقلبها وغادي نزينها وهانتوما معايا. وهذا هو la glace البنات اللي شاركت معكم، كي جا في الصراحة جا غزال واقتصادي، راه ما تياخذش يعني شي حاجة كثيرة. وزينته بهاد bébé chocolat هكا بالالوان، كتجي غزاله وكتجي بنينه. وغادي نقطعو معاكم تشوفوا. راه واحد البنت البنات راها مصدعاني، ماما عطيني la glace عطيني la glace. قلت لها بلاتي غير نوري البنات نصور، قالت لك عطيني. دابا غادي نقطعوها نتوما، هانتوما كيجي طبقات الصراحة جا زوين بزاف. هانتوما الصورة بارد، هانتوما كيجا شتي. هو هذا la glace ديالنا. ناخذ فرشيط ندقو معاكم، الصراحة غزال. هانتوما وهنا البنات بعد ما شاركت معكم كما قلت لكم la glace، في الصراحة جا رائع وجا زوين، وتيجي دوك الطبقات ديال داك البسكوي بصراحة كيجي زوين زوين بزاف. جربوه، اللي جرباتو تكتب ليا وتقول لي كيف جاها. بصراحة كيستحق التجربة هاد la glace هذا، زوين هكا. ديروا للوليدات، ديروا لضيافكم، علاش لا يجيو عندكم. ايوا هذا هو الفيديو ديالنا. البنات غادي نشارك معكم عاوتاني flan ان شاء الله. هذا النهار الثاني اللي غنشارك معكم حتى flan، راه تا هو كيجي زوين وكيجي بنين، وجربوا الوصفات. حاجة البنات باش نقدم معكم هذا ال flan هذا، نزيدو على داك la glace. غادي ندير غنشعل بعدا، نشعل هكا البوطه، ندير كراميل، ندير واحد جوج معالق ديال السنيده هكا باش ندير داك نسرحو بحال هكا، نزيد معلقه صافي، وغنخليها البنات حتى نشوفو كيذوب صافي. وغادي ندوزو باش نديرو ال flan. غادي ناخذ كاسرونه واحدة اخرى، هي كما كتشوفوا بيد ما داب لينا هاد السكر. هذا هو المولات البنات اللي غندير فيهم، هانتوما ندير في هادو، وغندير البنات هاد ال flan هذا، غندير جوج من هادو، هادو هما اللي عندي. غندير واحد، حنا دايرين كراميل ما غاديش نديرو حلو بزاف. غادي ناخذ هنا البنات واحد المعلقة ونص ديال السنيده، وغادي نكب واحد نص لتر الحليب. هنا راه كما كتشوفوا راه بدات يطلق ليا داك الكراميل. غادي ندير الحليب، سطرو ديال الحليب، ندير هاد السطرو ديال الحليب مع معلقه ونص ديال السكر سنيده، وغادي ندير هاد الفلو هذا، ندير جوج ولبات، كيجي زوين هاد ال flan هذا مع هاد الصهد. مرة ديروا flan، مرة ديروا glace، هذاك ال glace هو راه كيجي غزال. هنايا بدات كيتكرمل ليا داك السكر، ها هو صافي تقريبا راه صافي. غادي نحركو صافي. بعد ما درت دوك جوج flan غادي نخلطو هكا وغادي نشعل عليه البوطه حتى تغلى. وهذا هانتوما شوفوا الكراميل ها هو راه جاد معانا، شفتوا ها هو. دابا غادي نشعل عاوتاني البوطه صافي، وغنجيب داك ال moule اللي غادي ندير فيه هذاك flan. غندير ثلاثة واقيلا حيت يلاه يجيو، ندير نشوف ندير ثلاثة ولا ندير جوج. المهم غنجيب هذاك، ندور هذا عليكم، غنجيب هذاك كراميل وغادي نكبو هكا. البنات انا درت غير هاد الجوج هادو على حساب باش نعمرهم مزيان صافي. غادي نخليه حتى يفيض، وغادي نكبو على هاد الكراميل هادو على هاد ال moule هذا، ونديرو في الثلاجة حتى يبرد ونقدمو معكم ديك الساعة. راه كيجي زوين وكيجي هاد ال flan هذا كيجي رائع. هنا البنات كما كتشوفوا راه غلا ليا داك الحليب مع سميتو، غنديرو دابا في ال moule كنعمر مزيان. صافي. وغادي ناخذ البنات هاد البسكوي هذا، خذوا نتوما اللي عندكم، صافي. وغادي نبدا نحط هكا. كنديرو كيجي زوين. عاد هادشي اللي كيصلح اخواتاتي. صافي، وملي كيبرد راه كيجي في الصراحة كيجي في الثاني. صافي نمرسو مزيان. صافي غنديرو دابا في الثلاجة ونخليه حتى يبرد ونقدمو معكم ان شاء الله. صافي خليكم معايا ما تمشيو فين حتى يبرد ليا ال flan ونقدمو معكم. البنات هو flan ديالي راه وجد، دابا غادي نقلبو. ها نتوما شوفوا كي جا. ها دابا غادي نقلبو هكا. ها هو ديك الكراميل البنات، ها نتوما كيجا زوين. وغادي نقلب الاخرى حتى هي ديرها هكا وغنقلبها. هانتوما كيجا نهبط ديك الكراميل عليه، هانتوما جا كيشهي. حيد هادو وغادي نزينهم دابا. نهبط لكم شوية التليفون باش يبان لكم. هذا هو الفلو ديالنا مبرد ديال الصيف، كيجي بصراحة كيجي زوين. بلاتي اخواتاتي نمسح البليصه فين نقدر لينا هاد شوية. صافي، وهذا ال flan ديالنا مع la glace ديالنا كيجي كيشهي كيجي زوين. انا غادي نزينو هنايا بشوية ديال اللوز هكا مهرمش ومحمر، نتوما زينوه باش ما بغيتو. ديروا هكا لضيافكم، ديروه لوليداتكم، تبردوا به، كيجي بصراحة كيجي زوين. وهنا البنات بعد ما زينتهم باللوز هاد ال flan هذا راه كيجي زوين، كيجي بصراحة كيجي بنين مبرد، تبردوا به دابا الصيف البنات. ديروا هكايا راه كيجي زوين. وزينوا نتوما باش ما بغيتو مع داك البسكويت، بصراحة جا غزال وجا بنين مع la glace حتى هو جا زوين. ايوا نتمنى هذا الفيديو ديال نهار اليوم يعجبكم. ما تنسونيش اخواتاتي بشي like واشتراك وشي commentaire زوين. وغادي نقول شكرا شكرا كاع اللي كيشاهدني وكيخلي في حقي شي تعليق زوين، كنقول ليه من هنا شكرا شكرا لكم كاملين المشاهدين الجداد القدام بطبيعة الحال، حتى هما كنقول لهم شكرا شكرا بزاف. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم البنات. مش شحال هذه ما حطيتش فيديو، دعموني في هذا الفيديو ان شاء الله. وغادي نقول لكم تبقاو على خير، تهلاو ليا في راسكم. الى فيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم والسلام عليكم ورحمة الله.